السلام عليكم خاوتي، انا جبت لكم اليوم فيديو تاع Bannerlord Mount and Blade. C'est un jeu de stratégie تاع الحرب تاع وقت السيوفه تاع بكري، mais انا مانيش باغي ندير لكم الحرب والصوالح هذو et tout. بغيت نكري un personnage à zéro وندخلها les fights تاع les tournois، الحلبات، genre des gladiateurs، راك فاهم. ال but تاعي نكلاسيها من ال dernier حتى ال numéro 1، لان الاول في ال jeu. Pour l'instant كيما راكم تشوفوا هكا نبريزونتيكم، هذا هو المنيو تاع ال game. كيما راكم تشوفوا ال partie sauvegardée، continuer campagne، راني لاعب منه شويه. حنا نديرو new campagne. كيما درنا nouvelle campagne، عندك تختار الثقافة تاع ال personnage اللي تصنعو. هذه الثقافة تاع ال personnage، كاين les Vlandiens، Sturiens، Empire، Batraniens، Khuzait، Assyrie. هادو Assyrie نقدر نشبههم بالعرب. هادو Khuzait كيما les nomades، كيما تاع الجيش تاع جنكيز خان et tout. هادو Batraniens صار لهم كيما les Germains تاع بكري اللي كانوا عايشين في الغابه. ال Empire genre كيما les Romains، Sturiens هادو كيما les Vikings، و les Vlandiens كيما les Anglais، كي genre كيف كيف. حنا ندو العرب bien sûr. نختارو راجل، نديرو la couleur شوية كحلوشة à peu près هكا. هيا روح معليش. La voix. Onward! Backs to each other! Line formation! Attack! D'accord، الطول تاعو نديرو طويل، ال poids رقيق، الخشونية خشين، الوجه واقيلا غير نطبز عبز وصاير على ربي. كيما جات كذا على ربي. خلط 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 خلط. هاي انا اشتهي. Okay، انا خدمت واحد على الزهر ثاني، كش واحد يقول لي شبه لك ولا كش منها. هيا هيا، كيفاش شنو السيد ولا شنو؟ ارجع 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 ولا شنو؟ اما انا خدمة شوية عربي. كيما هاك كيما هاك. D'accord، العينين كيما هاكا ابي. هاي خلينا منه هذه. ضحكة خلطها صحيح، خلط خلط صحيح. الشعر كي داير، الشعر نديرها الزبرة اوفر، نديرها الزبرة. رجع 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 هادي نديرو زبرة ونزيدو نديرو له ها بوتشامر بولحيا. ايوا هادي هيا suivant. قال لي هنا اختار la famille تاعك، شكون بويك وامك. هادي la famille تاع الاماره، esclave، marchand كشغل تاجر، fermier فلاح، bédouin من صحاب الدوار، brute de rue هذا متربي في الزنقة. يلا متربي في الزنقة. Votre enfance vous étiez caractérisée par votre compétence à diriger vos muscles, vos attentions aux détails. هذه تقول لي من كنت صغير شي الحاجة اللي كانت تميز فيك. هيا ندير لها القوة العضلية. Comme tous les enfants du village, vous aidez dans le champ, il vous arrive aussi de. قال لي كنت تعاون والديك في الفلاحة et tout. قال لي كنت تعس الخروف. Travailler la forge du village، كانت تصنع الحدايد، سلاحات et tout. Préparer certains projets. اللي ما فهمتهاش. Chercher des herbes dans la nature، يحوس الحشيش في الغابة. Chasseur de petit gibier, vendre des produits au marché. حنا نديرو اللي طلع عندنا compétence تاع السيف، خاطر غادي ندخلوها tournoi tournoi tournoi. OK، وحده فيهم ما طلع ليش، ما كاينش مشكل، نديرو هادي. هنايا شو طلع لي؟ ديرو هذه، دير هذه. دير هذه. شوف اللي طلع لي السيف، هذه تاع السيف. Voilà كيسموه، ايه كيسمي هي ها ال جا زيري الجزائري. هذه خليها كيما راهي. والله كما كنتم تشوفوا حطوني في camp d'entraînement. هذا زعما خوه قال لي شلون نورولك كيفاش تلعب. انا هذه déjà راني لعبتها من قبل. انا ندير لهم passer didacticiel، هذه نفوتها. Pas le temps، ما عنديش الوقت باه نديرها الصباح. انا déjà هذه راني نفوتها. Voilà راني فوت ديك ال didacticiel هذيك، طبعا ما نعاودش كلشي من جديد. Partir quelques heures avant quitter le terrain d'entraînement vous. صح d'accord. اي كيسمي ال nom تاع العائلة algérien او algérien algérien يا OK. ال drapeau نديرو ال drapeau ال drapeau ال drapeau ال drapeau شاكاين شاكاين كاش نجمعو هلال. اي الخامسة منتكش نقلبها. اي الخامسة ديرها بيضاء في الكحلة ودير كيما دير كيما terminer. درنا الخامسة حنا في ال drapeau تاعنا، خمسة في عيني خويا. D'accord كيما راكم تشوفوا ال game يتبريزونطا كيما هكا. Par exemple راني باغي فايتي مع هذا، نروح عندهم كيما هكا. هذوك شغل يسكنوا في واحد الدوار، ما هم يجيش لي والو. قال لك نبريزونتي روحي وبعد السلام عليكم، مكاينش مشكل. ال game يتبريزونطا كيما هكا شغل من الفوق، خريطة كبيرة بزاف بزاف بزاف، تشوف الخريطة كبيرة بزاف. ولكن كما قلت لكم ال but تاعي les tournois les tournois les tournois. ها حكموني خيان، هادو هما الخيان، 20 بنادم contre انا وحدي. عشان نعطيهم ما عندي ما نعطيهم، عندي ما نعطيهم بسيط. اي خلصتهم بهم في حد. خلصت الطريق، قطاع الطرق تاعها، قطاع الطرق حقروني، معليش ما نخافو كلش. L'essentiel تجي المدينة كيما هكا، هذه مدينة. روحوا l'arène. ما فيهاش tournoi، هذه المدينة ما فيهاش tournoi. نوريلكم ال classement اللي كنت نهضر الساعة. هذا ال classement، ها وين السيد هذا numéro 1 في ال classement هذا. ال but تاعي نديلو بلاصتو. Pour l'instant مانيش مكلاسيها même pas، مانيش في ال classement كاع، لا راني 68 على zéro partie ربحتها، ماني رابح حتى match. Donc الا قلنا ندير ال possible تاعي ما نديرو بلاصتو. ندخلوا للحلبة باه نوريكم à peu près كيفاش ال fight فيه et tout. هذا العساس تاع السطاد زعما نهضر معاه. اها نضرب بركله. D'accord. J'ai entendu parler de ce jeu, maintenant, bla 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 bla. صحة صحة على ربي récompense tournoi شاي اللي قلنا ربح ياتي des tournois. كاين tournoi في اونيرا و يوبار. اني باغي نسيي تيستي، ايا تيستي وراك. اها لا لا دكني بالرمح تاعي. اي مت ثاني. Run while you can. لا قتلوني. شقالة في مخها. ايا نتيستي pour la troisième fois، هادي la dernière وراه نحوس على les tournois. هادي la dernière نسير روحي باه نجيب باه نقتلهم كاع. Premier انا قتلت واحد. هذا مول la flèche، هذاك شغل عنده la flèche يغبني، كل ما يكونش عندك bouclier صعيب تقرب له. صح راني نقرب له. خرج من قربت له كيما هكا. ها هذا مرة presque ماهوش تاع القرب. تملصق فيه وضرب. هذه تاع السيوفة تو ظهرت طاح في واحد قاطع. هذا تاع flèche تشوف هما راهم يغبنوا فيه، راهم يدمجوا فيه. La flèche toujours الا تقرب له يجيب يخرج السيف تاعو، ما عنديش bouclier. هذو واعرين لو كان يضربك للراس يوصل لك ال bouclier تاعك بالخوف. هذا امينه هذو. اها دمجني بزاف، هذو دمجني مليح. لا L'essentiel كيما وريتكم دروك هذا ال genre تاع ال fight تاعه في tournoi à peu près. نخرجوا منا حنا ال but تاعنا ال tournoi هذه ما طلع لي والو، ما تزيد لي والو. D'accord نروحو نشوفو هذا المدينة. يا ثاني بيت حقرونية. اي دوك نحارب معاهم في طبعا نوريكم au même temps كيفاش ال fight مع شغل ال fight مين يكون عندك جيش et tout. انا pour l'instant ما عندي حتى جيش، راني وحدي سوليتير. 1 contre 7. Voilà راهم هما راهم مليح. والله مشت. هاي كنت بالعودة تاعك. وهما ça dépend راهم à pied راهم بالعود. L'essentiel شكون اللي يبقى حي. في 7 وانا وحدي شوية difficile، mais غادي نسيي. هم يقايسو فيا بالحجر، كاش مشكل عندي عاود ما يجريش. D'accord، كان عندي les flèches دوك نسلك راسي ب les flèches، عليناش دوك نسيي غير بالسيف. راني déjà normalement قتلت واحد، راني قتلت واحد. هاي هاي شوي شوية حيلي، كنت شوية حيلي حتى تقتلهم الكل. ها الزوج. اي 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 اي. For glory! الثالث. بقاو 4. بقاو 2 3. اصبرت. هادو غادي ننزل. قابلوني شوية، قابلوني شوية فوق العود. موت. شو يقتلوني، خلوا لي شعرة. أنا ربحتهم في 7. هاي قتلتهم في 7. طلع لي شوية les compétences et tout. هاد الصوالح وبعد نوريهم لكم كيفاش يطلعوا كيفاش يخدموا tout. Pour l'instant كفاه. D'accord، هادي اللبسة نبيعها، هادي الصوالح هادو نبيعهم، ما عندي ما ندير بيهم. انا البيت تاعي l'essentiel نوريكم كيفاش نديرو les tournois، كيفاش نفايتي، وكيفاش نسيو نربحو ال tournoi. نسيو نكلاسوها numéro 1. يتبع فيا يتبع فيا يتبع فيا الهربة. اش راني هربت لهم. هادو كذلك ما عندهمش tournoi. Commerce نبيع كاع هاد الصوالح à part الماكلة اللي ما نبيعهاش، ما عندي ما ندير بيهم. Terminer. Attendre un moment ici في طعبه au moins يطلع لي الدم شوية، هادشي راني كاع ça va pas. كاين هادو عباد هادو يعطوك، هادو الفوق يعطوك des missions، كل واحد واش يقول لك دير. D'accord، arrêtez. نكيتيو نتمشيو مع الجيش هذا باه ما يحقروناش هكا. نهضر معاه نشوفو شي يخصه شي يحتاج. صح. Bla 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 bla، تسمى فيهم غير bla bla bla. Je dois partir maintenant. اي هذه est-ce que فيها tournoi؟ ما فيهاش tournoi. Partir هذه ما فيهاش tournoi. لا حنا نحوسو على المدينة اللي فيها tournoi. هذه est-ce que فيها tournoi؟ هذه فيها tournoi. بسم الله. Se rendre à l'arène. Classement سيد هذا كالادوك هو اللي راه numéro 1، راه ربح 34 tournoi، وانا راني ال dernier. Voilà البيت تاعي نديرو بلاصتو ونربحو ونسي نروح نوضلو حرب ونقتلو من الاخر. Voilà كيفاش ندخل ال tournoi، rejoindre le tournoi، rejoindre كيما هكا. Voilà دروك رانا ال tournoi هذه فيها des groupes. زوج contre زوج، زوج contre زوج، زوج contre زوج كيما راكم تشوفوا. واللي يربح يربح هاد la récompense، شغل الدرع يديرها في كتفو. Au même temps انا واش ندير؟ ما عنديش باه نقمر، كنت باغي نقمر ما عنديش باه نقمر، معليش ارجع. وقيلا ما يلحقش ال tour تاعي، voilà ال tour تاعي الحق. هنايا نقمر على روحي، نقمر باللي انا غادي نربح. الا نربح tournoi نربح هادي وال double تاع الدراهم اللي نقمرهم هنا. راهي نديرو rejoindre، هاي وراه ايه كل واحد وحدو، d'accord. كيما راكم تشوفوا هادو راهم لابسين الدرع، انا ما عندي ni درع ni والو. ال but تاعي نسلح روحي، نلبس روحي غير من les récompenses تاع ال tournoi. اي راني ربحت هاد ال groupe هذا، راني ربحته انا اللي كلاسيته premier. دروك يلعبوا normalement زوج contre زوج، انا راني مع les verts مع الخضرين. Donc صاحبي هذا تيفيلوس هذا هو صاحبي. نزيد نقمر على روحي en cas نربح ال tournoi، نزيد نربح معاه شويه دراهم غادي نسحقهم، نشري بهم الماكله. هي هي Voilà انا وصاحبي تحامينا فيهم ربحنا. Voilà كيما راكم تشوفوا فيهم هما لابسين، انا مانيش لابس. Donc انا يدمجوني بالخف و OK المشكلة غادي نفايتي مع صاحبي في la finale، هذا غادي نفايتي معاه في la finale. Voilà يلا جابها معايا من ال début حتى la finale، مع تالي في la finale الا نفايتي معاه. معليش غادي نحكمو مسكين نقطعو، نزيد نقمر على روحي باه نربح شوية دراهم. اي صاحبي ارواح. مسكين ذبحته ذبحته، معليش اني ربحت ال tournoi. الجزائري ربح ال tournoi وزاد ربح 1680 ذهب تاعهم تاع ال game، épaulière الدرع. دوك هاد الدرع دوك نلبسو شغل ال but تاعي en même temps نلبس روحي غير من les tournois اللي نربحها في ال tournoi نلبسها. D'accord pour l'instant نروح نلبسو الدرع. ها وين الدرع؟ انا ما كاش عندي الدرع. Voilà كي راك تشوف هكا. Voilà ديرو terminer. نشري شويه ماكله، نشري شويه ماكله parce que ما عنديش الماكله. نشرو القمح، نشرو raisin العنب. Voilà huit بزاف تكفيني راني وحدي. Terminer. اي نخرج من هاد المدينة، راه نحوس على tournoi في كاش مدينة وحدة أخرى. نروحو نمشيو لهادي نتستيوها. حكمني ثاني خيان، toujours الخيان قطاع الطرق يجي يتبلاوك. اي روح نفايتي معاهم. هذو قطاع الطرق هذو vraie كارثة. غادي ندبر على جنود يتمشاو معايا، ندبر على كاش صحابي هاكا نولي نمشيهم معايا با en cas يعاونوني في هذو قطاع الطرق. De toute façon النصيحة تاع صحاب بكري، من تفواياجي jamais تفواياجي وحدك، toujours دي معاك صاحبك يونسك. Voilà العود هذا الا قنبدلو parce que ما يجري ما والو. اي قطع الطرق هذو تاع الشعر. اي زيد. ثالث، هيا روح حتى الرابع. الرابع انت ننزل لك، اصبر ننزل لك. هيا موت موت، تحقروا الغاشي، تبغوا تحقروا الغاشي، موت. voilà راني قتلتهم في 5. المشكل اي هاتشو زيد شكرا. OK اجي charge نولي للمدينة هذه، راه عندهم كش حانوت ولا لا روح للقهوة تاعهم ولا للبار la taverne وراهي la taverne هنايا. هذه parler نهضر معاها من الجزائري m'a dit de plus صح، نهضر معاها نسي زعما نجيبها في ال groupe تاعي. famille doit faire qui doit servir صح. اي هذه راني دخلتها معايا في ال groupe، دروك رانا زوج. D'accord نروحو للمدينة هذه. إلا ما فيهاش tournoi، فيها tournoi. Voilà غادي تشوفه ما ننساش. ثاني هذه اروح نهضر معاك اختي ترجوانديني، اروح دوري معنا في ال groupe. اروح اي قبل ترجواندي اي معايا في ال groupe. شو ندخلو ال tournoi؟ ايوا رجوانديو ال tournoi دم 72 والو رجواندي. غادي نجيبو l'histoire genre gladiateur من الاخر. اي هي هذه غادي فايتيو 4 contre 4 contre 4 contre 4، groupe contre groupe، groupe contre groupe، ضربة وحدة. وانا راني مع الخضرين les verts. D'accord واللي يربح يربح هذا الصباط، وانا en plus نزيد نقمر en cas où نربح ال tournoi. ايه عطاوني فليتشا. ها ها هاي هاي يجي صحابي قامت، والله لا صحابي قامت. الا كنت حايل، الا كنت حايل، الا كنت حايل دوك نموت. الا كنت حايل صحابي كاع ماتو. Voilà كيما راكم تشوفوا هنا ربحنا ال manche الاول بسيبر ربحنا. OK deuxième tour 4 contre 4. Rejoindre. ايوا والله الاولاد مجنين direct، لقب فيني مع هادو. نفيني معاكم. طب يبقى لي صاحبي فاتي contre العواد. يبقى لي هادو تاع العواد. wow wow wow. واش من عنده سلاح؟ ايوا هذا نقتل به هذا تاع العود. وكان يجي يجري عندي face à face نرشقو في العود تاعو ويطيح. اروح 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 اروح. حح. يخدم العود. voilà راني كتبتو. كل واحد كيفاش يلق تفايتيلو، ماشي كاع كيف تفايتيله. كيما العود عنده السلاح تاعو في طوبة تضربو طيحو ويتو. rejoindre le tournoi. هيا الزوج contre الزوج، سيوفا contre سيوفا. هاي جاي. الاول قلت لي صاحبي، قلت لي صاحبي نقعرك. هاي بقيت انا الوحيد اللي حي. دروك في la finale نفايتي contre صاحبي اللي كان معايا اللي خسر، ونزيد نقمر على روحي وندير rejoindre. هيا روح صاحبي، نطلع بيك طلع بيك كاع واش كاين. ايه غارديا، ما عندك ما تقاردي، يعني ما تقاردي، نذبحك ندقك هنا. voilà انا ربحت ال tournoi 1665 دراهم اللي قمرتهم، وزدت ربحت الصباط. ونخرجوا منه نشوفوا نضربوا طلع على ال classement كيفاش حقاتك. Classement وراهي وراني مانيش التالي. Voilà الجزائري اني رابح زوج تاع les tournois. Voilà بديت نطلع في ال classement. الهدف نتاعي لازم نربح هذا. L'essentiel جماعة pour l'instant نحبس هذا l'épisode هنايا. نعطيكم rendez-vous prochain épisode. نكملوا هاد la série تاع les tournois et tout. جعل ربي يكون عجبكم هذا الفيديو. ماذا بكم دعمونا في les commentaires، ديروا لنا j'aime، واللي ماهوش abonné abonné. كيش ما عجبتكمش عفسه ولا اكتبوها تحت في les commentaires. Bye.